مرحبا أصدقائي طلبة الصف الثاني عشر، معكم مجددا الأستاذة سمية ظاهر. Let's explain Unit 4 Period 1 page 38 and 39. اليوم إن شاء الله حنبدأ الوحدة الرابعة الدرس الأول صفحة 38 و 39 من الكتاب الأول. أهداف الدرس: التعرف على بعض الكلمات الجديدة، قراءة بعض الفقرات القصيرة وتحليلها، حل أسئلة الدرس. Our lesson today is about the shrinking world. معناها العالم المتقلص. What's the meaning of this? شو معنى هذا الكلام؟ You know and everybody knows famous saying. This famous saying طبعا كل الناس بتعرف هاي المقولة الشهيرة. The world become as a small village. أصبح العالم قرية صغيرة. How? كيف أصبح العالم قرية صغيرة؟ by communications بالاتصالات، technology بالتكنولوجيا، إنترنت بالإنترنت. كل هاي الأمور ساعدت أو خلت العالم يصير كالقرية الصغيرة. Unit 4 Period 1 The Shrinking World. العالم المتقلص. Exercise number 1 Discuss the questions in pairs or small groups. ناقش الأسئلة مع الأقران أو في مجموعات صغيرة. Number 1 The title of this unit suggests that the world is getting smaller or shrinking. In what ways might this be true? العنوان بيوضح إنه العالم أصبح أصغر أو أصبح أكثر تقلصا. إلى أي مدى هذا الكلام صحيح؟ Number 2 What is the picture saying about this idea? ماذا تقول الصورة عن هذه الفكرة؟ طبعا الفكرة اللي هي أصبح العالم قرية صغيرة أو العالم تقلص. You know and you see. What can you see in this picture? شو شايفين في هاي الصورة؟ We have a mobile. طبعا عنا موبايل. We have the world. طبعا موجود عنا العالم. شايفين العالم حاطينه بين الأصابع، بين إصبعين. يعني العالم صار صغير كتير لدرجة إنه الجوال صار أكبر من العالم. إيشو قصده بهاي الصورة؟ القصد إنه العالم صار أصبح العالم داخل الجوال. كل أخبار العالم، كل معلومات العالم موجودة وين؟ بالجوال. إذا صار الجوال أكبر من العالم. Okay, this is the picture. Number 2 read the two texts quickly then answer the questions. طبعا في عنا نصوص هان. عنا text A we have text B. عنا النص A والنص B حنقرأهم. بعد هيك حنحل الأسئلة اللي فوق اللي هي exercise 2. خلينا نقرأ ونحلل. عنوان الفقرة اللي معانا communication today. الاتصالات اليوم. يعني كل درسنا اليوم عن التكنولوجيا، عن الاتصالات، عن الأجهزة الخلوية. Okay, so this is our lesson today. Let's read and discuss. Text A. As a parent, I'm becoming increasingly worried about the effect communications technology is having on young people. كوالد أنا أصبحت قلق بشكل متزايد من تأثير تكنولوجيا الاتصالات على الشباب صغيري السن. My 14-year-old son seems to spend hours every day texting or chatting online or updating his social media page. ابني في 14 من العمر يبدو أنه يمضي ساعات كل يوم في كتابة رسائل نصية والدردشة على الإنترنت أو في تحديث صفحته الاجتماعية الإعلامية. He says he's going to do his homework, but an hour or two later still hasn't started it. And I can't help feeling that he's wasting so much time on this instead of doing useful things, or even just being with his friends and communicating with real people. يقول أنه سيقوم بعمل وظيفته البيتية أو واجبه البيتي، لكن بعد ساعة أو ساعتين وهو لا يزال لم يبدأها بعد، وأنا لا يمكنني التغاضي على أنه يضيع الكثير من الوقت على هذا بدلاً من القيام بالأشياء المفيدة أو حتى مجرد أن يكون مع أصدقائه أو يتواصل مع الناس الحقيقيين.
Is all this texting affecting young people's ability to use language properly? هل كل هذه الرسائل النصية تؤثر على قدرة الشباب على استخدام اللغة بشكل صحيح؟ القصد هنا إنه الكل حاليا على الماسنجر بيكتب كتابة، نادرا ما حدا بيبعت صوت. فممكن الإنسان إذا ضلوا على هاي الحال يضلوا يكتب يتواصل عن طريق الكتابة وما يحكيش، ممكن يبطل يعرف يحكي. أوكي، إذا هذا ممكن يأثر على اللغة عنا. Is there a danger that they could become addicted to technology؟ هل هناك خطر أنه يمكن أن يصبحوا مدمنين على التكنولوجيا؟ What potential dangers are out of there in the online world؟ ما هي المخاطر المحتملة الموجودة هناك في عالم الإنترنت؟ I don't know enough about these new technologies to be able to answer questions like these. أنا لا أعرف بما يكفي عن هذه التكنولوجيا الجديدة لأكون قادرا على أن أجيب على أسئلة مثل هذه. إذا تكست A اللي هو النص الأول بيحكي عن مخاوف والد على ابنه أو على أبنائه من خطر الإدمان على الإنترنت أو على التكنولوجيا. هاي كانت الفقرة الأولى. نشوف الفقرة الثانية. Text B: Like it or not, today's young people are the connected generation. شئنا أم أبينا، الشباب اليوم هم الجيل المتصل أو المترابط. As a recent study in the US found that nearly a quarter of teenagers use social media sites at least 10 times a day and 75% on mobile phones. وجدت دراسة حديثة في الولايات المتحدة الأمريكية، إذا عندنا US معناها United States، الولايات المتحدة الأمريكية، أن ما يقارب من ربع المراهقين يستخدمون مواقع التواصل الاجتماعي على الأقل 10 في اليوم، و75% منهم يملكون هواتف النقالة. يعني الدراسة هاي بتحكي إنه في أمريكا أكثر من ربع المراهقين، طبعا المراهقين من عمر 12 ل 19 سنة، بيستخدموا مواقع التواصل الاجتماعي في اليوم، بفوت على مواقع التواصل الاجتماعي 10 مرات. طبعا بتوقع عنا أكتر، يمكن 20 أو 50 مرة في اليوم، ضلك رايح جاي على الفيس والإنستا. و75% منهم بيملكوا الهواتف النقالة. Texting is now the main form of communication for young people. الرسائل النصية هي الآن الشكل الرئيسي للاتصال بالشباب أو للشباب. The figures obviously vary between countries, but the one thing we can predict is that they will continue to rise. من الواضح أن الأرقام تختلف بين الدول، ولكن الشيء الوحيد الذي يمكننا أن نتنبأ به أنها سوف تستمر بالارتفاع. Inevitably, this has led to panic among parents, teachers, and other adults. حتميا هذا قد أدى إلى حالة من الذعر بين أولياء الأمور والمعلمين وغيرهم من البالغين، ولكن هل هذه المخاوف مبررة؟ But are these fears justified؟ طبعا عندنا justified، عندنا fears معناها مخاوف، وpanic معناها ذعر أو رعب. طبعا الذعر والرعب بيجي أقوى من الخوف. Not according to Dr. Amy Lehan, who has studied exactly how young people are using technology. ليس بالنسبة للدكتورة إيمي ليان التي درست بالضبط كيف يستخدم الشباب التكنولوجيا. If you look back, she says, you find the same panic reaction from older people to the growth of the telephone or television. إذا نظرت إلى الوراء، تقول الدكتورة، ستجد نفس ردة فعل الذعر من الأكبر سنا حين نشأ الهاتف أو التلفاز. طبعا هنا هي بتوضح الدكتورة إن الخوف والرعب ما بين أولياء الأمور حاليا على أبنائهم من التكنولوجيا أو من الإنترنت هو نفس شعور الخوف والرعب اللي كان للآباء
لما أول ما اخترعوا التلفاز والتليفون برضو كانوا في عندهم مخاوف، لكن بتوقع المخاوف مش زي المخاوف الآن. Often it comes from a fear of something they don't understand, but our research indicates that young people are quite capable of telling the difference between the online world and the real world, or between the types of language used for texts and job applications. غالبا ما يأتي الخوف من شيء هم لا يفهمونه، ولكن بحثنا يثير إلى أن الشباب قادرين تماما على قول أو معرفة الفرق بين العالم الافتراضي اللي هو عالم الإنترنت والعالم الحقيقي، أو بين أنواع اللغة المستخدمة للنصوص وطلبات العمل. They are also very aware of the possible negative effects of technology. They know, for example, that's not a good idea to post a message like I'm having a party next Saturday on a public site. كما أنهم مدركين جيدا من الآثار السلبية المحتملة للتكنولوجيا، أنهم يعرفون على سبيل المثال أنه ليست فكرة جيدة أن تنشر أو تكتب رسالة مثل أنا عندي حفلة السبت المقبل على الموقع الإلكتروني العام. طبعا هاي بالنسبة للدراسة هذا الإشي سلبي، لكن طبعا انتوا بتكتبوا عنا حفلة وبتكتبوا كتير أمور، وكمان أمور شخصية أكتر من هيك على الفيسبوك. أوكي، مع إنه هاي فكرة مش لطيفة وفكرة سيئة إنه تنزل معلوماتك الشخصية بزيادة على مواقع التواصل الاجتماعي. إذا عندنا تكست بي كان عبارة عن مخاوف الآباء من الرسائل النصية ومن التكنولوجيا. تمام. طبعا النص كان عبارة عن كلمات فاميليار، كلمات مألوفة بالنسبة لكم، بس عندنا بعض الكلمات الجديدة أو الكلمات اللي ممكن يكون البعض مش عارفها. number one addicted معناها أدمنة فعل، وعندنا addiction معناها إدمان. number two potential معناها probable معناها محتمل adjective. number three vary ينوع، طبعا معاكو كلمة various بتعرفوها متنوع أو مختلف الadjective منها. number four justified معناها بررة، وعندنا justification أخذتوها قبل هيك معناها تبرير. panic ذعر، وعندنا fear مرت عليكم سابقا معناها خوف. capable و able to برضو مرت معنا سابقا معناها قادر على adjective. okay, so we have addicted, potential, vary, justified, panic, fear, capable, able to. page 39 صفحة 39. exercise 3 complete the definitions with words from the text. طبعا هنا في عنا سؤال اللي هو أكمل الفراغ. تمام، سؤال أكمل الفراغ، مطلوب منك تكمل الكلمات الناقصة من النص اللي قرأناه من شوي. يعني مثلا الجملة الأولى if you are فرغت something you can't stop yourself from doing it. هذه عبارة عن مصطلح موجود في كلمة موجودة في النص. طبعا احنا حنقرأ الجملة نعرف شو معناها، بعد هيك نجاوب السؤال. Number one, if you are addicted to something you can't stop yourself from doing it. إذا أنت أدمنت على شيء لا تستطيع أن توقف نفسك عن القيام به. هذا شو معناه الإدمان addicted، ومرت معنا الكلمة. طبعا الكلمة هاي من وين إحنا جبناها؟ من text A من النص الأول paragraph 2 من الفقرة الثانية. Number two, a potential problem isn't a problem yet but might become one in the future. المشكلة المحتملة هي ليست مشكلة بعد، ولكن ممكن أن تصبح مشكلة في المستقبل. إذا هنا أنا بعرف الكلمة اللي بدي استخدمها في الجملة بناء على المعنى. potential معناها محتمل. number 3 if things vary they are different in different situations. إذا الأشياء تنوعت حتكون مختلفة في مواقف مختلفة. طبعا إيش معنى مختلف؟ معناه متنوع. number 4 if an action or idea is justified it's the correct thing to do or believe.
إذا كان الحدث أو الفكرة تم تبريرها is justified هنا passive تم تبريرها. الشيء الصحيح إنه نقوم بها أو نؤمن بها. Number 5 a feeling of panic happens when you stop thinking properly because we are frightened. شعور الذعر يحدث عندما نتوقف عن التفكير بشكل مناسب لأننا خائفين. كلمة frightened معناها خائف. طبعا من كلمة frightened أنا بعرف كلمة panic ذعر. Number 6 fear is what you feel when you are afraid. fear معناها الخوف أو المخاوف عندما تشعر بأنك خائفا. بدي إياكم تركزوا بين كلمتين. في نمبر 5 في عنا frightened معناها الخوف الشديد، الرعب، تمام، فمعناها panic. لكن نمبر 6 afraid معناها خايف بس مش خايف كتير يعني. فكلمة fear معناها خوف، لكن رعب أو ذعر panic أقوى. Number 7 if you are capable of doing something you have the necessary ability to do it. إذا كنت قادر على فعل شيء يجب عليك أن تمتلك المهارة أو القدرة الضرورية لفعله. طبعا عندنا ملاحظين capable معناها قادر على، وكلمة ability معناها قدرة، تمام. فأنا عن طريق المعنى بفهم الكلمة أو المصطلح. ملاحظين عندي capable of، دايما capable بيجي معها حرف الجر of معناها قادر على. Number 4 read the text again then decide which of the two writers is most likely to have the opinions below. هنا بيحكي لك اقرأ النصوص كمان مرة، النصين اللي قرأناهم من شوي صفحة 38، ثم قرر أي من الكتاب الاثنين اللي كتبوا is most likely to have the opinions below. عنا 4 آراء 1 2 3 4، عنا 4 opinions 4 آراء. بدنا نشوف كل رأي بيقترب من أي رأي من عنا كاتبين، تمام، وعنا هنا 4 آراء. بدنا نشوف كل رأي من هان بيقارب أي كاتب النص A أو كاتب النص B. Number 1 I feel as if changes are happening too fast for me. أنا أشعر أن التغييرات تحدث بشكل أسرع بالنسبة إلي. طبعا هاي ذكرها الكاتب في النص A. Number 2 we should learn to trust young people more. يجب علينا أن نتعلم أن نثق بالشباب حديثي السن. طبعا هذا الكاتب B. طبعا الكاتب A كان متخوف من قصة الشباب إنهم غير واعيين وإنه في مشاكل، تمام. لكن الكاتب B كان أكثر تفهما، إنه بالنسبة له الجيل هذا قادر إنه يحل مشاكله وقادر يتعامل مع التكنولوجيا، والجيل هذا بفهم، تمام، كان متفهم أكثر. 3 There are reasons to be positive about the future. هناك أسباب لنكون إيجابيين نحو المستقبل. طبعا الشخص اللي كان إيجابي اللي هو كاتب النص B، لكن اللي كان نيجاتيف أو خايف كتير اللي هو A. Things were different when I was young. كل الأمور اختلفت عندما كنت صغيرا أو شابا. طبعا اللي كان يقارن ما بين حياة الشباب وما بين حياته هو اللي هو الكاتب A. Number A. Number 5 discuss the question in pairs. ناقش الأسئلة مع الأقران. Why is it not a good idea to post a message like I'm having a party next Saturday on a public site? What might happen? هنا بيحكي لك ليش فكرة إنك تشارك أمورك الشخصية، زي مثلا أنا عندي حفلة السبت المقبل، هذا المنشور ما تنشروش على مواقع السوشيال ميديا. ليش؟ هاي فكرة مش لطيفة أو فكرة سيئة. شو ممكن يصير؟ تمام، من وجهة نظرك هاي فكرة لطيفة or not? What's the reason؟ وإيش السبب؟ Number 6 do a poll of your class by answering the questions below. هنا مطلوب منك كأستاذ تعمل استفتاء في الصف، تسأل الأسئلة هاي للطلاب وتشوف النتائج. Number 1 which is the most popular method of communicating with friends.
بالنسبة للطلبة في الصف، شو أكتر وسيلة شائعة للتواصل بين الأصدقاء؟ أنتوا كأصدقاء شو أكتر تطبيق بتستخدموه للتواصل؟ تمام، تستخدموا الانستغرام، الماسنجر، الواتساب، تليجرام، فيسبوك، شو بتستخدموا بالضبط؟ Number 2. Which is the most popular social media site؟ شو عندكم أشهر موقع من مواقع التواصل الاجتماعي؟ إيش أشهر موقع بتستخدموه؟ Number 3. How many hours a day does the average student spend on these sites or exchanging messages with friends؟ كم عدد الساعات التي يقضيها الطالب على هذه المواقع؟ طبعا انتو 24 hours، 24 ساعة. وكمان الوقت اللي بيقضيه في تفقد الرسائل، طبعا انتو بتتفقدوا الرسائل كل 5 ثواني. طبعا هذا مطلوب استفتاء يعمل الأستاذ بالصف ويشوف إجابات الطلبة. طبعا انتو حاليا مش موجودين في الصف فمش كتير مهم هذا النشاط. The last thing, how similar are the results from your class to the results of the US study in text B؟ بيحكي لكم هنا شو مدى التشابه في النتائج ما بين صفك، هذه طبعا هيعبيها الأستاذ، وما بين النتائج في أمريكا. طبعا حكينا أمريكا إنه أكثر من 75% من الطلبة بيمسكوا يعني بيمتلكوا هواتف نقالة، وبرضو بيقضوا أكثر من 10 ساعات على السوشيال ميديا. طبعا إحنا بتوقع بنتفوق عليهم، إحنا 100% معهم هواتف نقالة، وتقريبا 24 hour و24 ساعة على النت. Okay, so this is our lesson today. هي درسنا لليوم. طبعا أخذنا اليوم the shrinking world، العالم المتقلص، ووضحنا إنه هذا عن طريق الإنترنت والتكنولوجي والسوشيال ميديا. أخذنا 2 texts اللي هو نصين، النص الأول عبارة عن أب خايف من مشاكل التكنولوجيا، والنص الثاني عبارة عن شخص أكثر متفهما وبيعتبر انه الجيل الجديد واعي ومدرك وبيقدر يتعامل منيح مع السوشيال ميديا. طبعا مر معانا بعض الكلمات الجديدة او يعني مش جديدة، مرت عليكم سابقا. وبالنهاية أخذنا بعض التعريفات. طبعا هذا السؤال exercise 3 مهم جدا جدا. أوكي، طبعا exercise 6 اللي هو سؤال 5 و6 do by yourself، بتحلوه لحالكم بناء على وجهة نظركم. طبعا في هاي الوحدة وهذا الموضوع بيجيب لكم السؤال في الامتحان على شكلين. الشكل الأول ممكن يجيب لكم فقرة عن السوشيال ميديا، وإجت قبل هيك فقرة عن مواقع التواصل الاجتماعي وتحلوا عليها الأسئلة meaning و opposite و WH questions، وكمان يجيب لكم ضمائر وعميم بتعود. تمام، هذا السؤال الأول. السؤال الثاني وإجا كمان قبل هيك تكتبوا موضوع عن السوشيال ميديا، مزايا السوشيال ميديا، عيوب السوشيال ميديا. تمام، فأنا بدي إياكم تكتبوا موضوع عن السوشيال ميديا، تحضروا من الآن موضوع عن مواقع التواصل الاجتماعي. أوكي، if you have any questions write them on the comments. إذا عندكم أي أسئلة أو استفسارات اكتبوها في التعليقات. Goodbye, have a good day, best wishes.